مساء الخير عليكم، مساء الورد، مساء الحب، مساء الياسمين. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم كامل بخير. كيما العادة والعوايد راني جيتكم فيديو جديدة، جيتكم بروتين مسائي خفيف ظريف. رايحة نشارك معاكم واش راح ندير العشاء، وثاني رايحة نوجد معاكم موسكوتشو بزاف سهلة، القهوة تاع الصباح. حبيت نوجدها لخاوتي الصغار، donc خليكم معايا تشوفوا كامل la vidéo تاع اليوم واش فيها. Alors لهنايا الحاجة الاولى décidé ت ندير les pâtes العشاء، رايحة ندير مقارون بال thon. الحاجة الاولى اللي رايحة نديرها رايحة نقلي المقارون تاعي. انا نحب نقلي les pâtes قبل ما نطيبهم، تجيني يعني واحد البنه فيهم روعه، en plus كي تقليهم يعني ما يجوكش معجنين. Donc لهنايا خليت المقارون تاعي تتقلى، يعني درت la quantité اللي راني حبتها. رايحة ندير لها فلفل كحل، ندير لها الكركم، وندير لها راس الحانوت مع الملح bien sûr. نخليهم يتقلاو ومن بعد ندير لهم الماء نخليها طيب في غرضها. انا من عشاق الكركم، يعني من دارنا يحبوه، يعني نحبو كامل نشوفو هكا les pâtes راهم صفوره. ثاني في الروز نحب نديرو ثاني نبدلو اللون تاعو يولي صفر، en plus ثاني عنده le goût وحده، يعني le goût بنين بزاف. ومن بعد لهنايا جيت باه ندير la sauce تاع المقارون. جبت حبه بصل كبيرة، راني نقطعها هكا des carrés صغار، وثاني عندي في ال bol الاخر عندي شوية طوماطيش، يعني واحد نص حبه تاع طوماطيش اسكرفجتها، عندي شوية معدنوس، عندي الزيتون قطعته des rondelles، وعندي ثاني زروديه قطعتها des carrés صغار. الحاجة الاولى حطيت البصل تاعي باه يتقلى، درت له شوية الملح، وثاني رايحة نزيد كامل واش عندي طوماطيش مع الزيتون وزروديه. بالنسبة les épices درت اللي درتهم في المقارون، كركم، فلفل كحل مع راس الحانوت. ومن بعد نخليها طيب، بين بلي رايحة ندير لها شوية الماء ونخليها طيب ب la sauce نتاعي. ومن بعد لهنايا راني نحي هاد القضيان اللي جابو بابا، parce que عيطت له في التليفون قلت له جيب لي تمر مع la margarine، حابة ندير البراج رايحة نديرو معاكم ان شاء الله. بصح حتى نقي هذاك التمر كامل، نحي له كامل هذاك العظام اللي يجو فيه، ومن بعد رايح ندير la recette معاكم ان شاء الله اذا كتب ربي. لهنايا كي طابت لي la sauce مع المقارون راني نخلطها، voilà نخلطهم يعني هكاك la sauce سخونة، درت لها هذاك المقارون، وعندي زوج بايط تاع ال thon رايحة نزيدهم ونخلطها bien. هاد ال thon يمد لها goût بزاف، يعني بزاف مليح. انا نحب هكا les pâtes تاعي بال thon. Et voilà هاي ليك المقارون نتاعنا، هذا هو عشانا لنهار اليوم راهو واجد. وفي جهة واحدة اخرى راني نوجد في les ingrédients باش نشارك معاكم المسكوتشو اللي شفتوه في اول الفيديو. مسكوتشو بزاف هايل وبزاف خفيف، على بالي بلي رايح يعجبكم بزاف اذا تبعتوا هاد الطريقة. عندي 4 حبات تاع البيض كسرتهم، درت لهم كاس تاع السكر، خلطهم مع كاس تاع الزيت ونخلط، ونزيد كاس تاع حليب، ومن بعد نزيد 2 مغارف كبار تاع الكاكاو، ومن بعد عندي الفرينة حوالي 2 كيسان ونص مع 2 ساشيات تاع la levure. هذا ما كان، ورايحه نخلطهم مليح. وبلا ما ننسى ثاني هنايا راني نرابي في القارص، راني نرابي في قشور تاع القارص باش يمدوا لي ال goût، ونخلط كلش، ومن بعد نديرو في ال moule نتاعي باه يطيب لي على درجه 180 درجه. وبما انه عنده الكاكاو donc ما راحش يطول معاكم، راح يطيب لكم بالخف. وفي هذيك الجهة راكم تشوفوا ماما راهي طيب في الكسرة. انا درت المقارون بصح خاوتي لازم يكون الكسرة، يعني كمل، يعني درنا صباح بصح كملناها كامل، يعني درنا غير وحده بصح حنا الله يبارك في الدار انا بزاف، donc راه لازم نديرو هكا زوج des fois حتى 3 parce que يحبوا كامل الكسرة. Donc راهي زادت كسره وراهي طيب فيها. ومن بعد هنايا راني جبت ال moule تاعي اللي راح نستخدمه، راح ندهنو بشوية تاع الزيت، وراح نزيد له ثاني الفارينه، نرشو بالفارينه ونفرغ المسكوتشو تاعي ونخليه يطيب كما قلت لكم على درجه 180 درجه. والحاجة اللي ديروها الكاكاو لازم تعسوها parce que ما تطولش بزاف في الطياب هكا باش يعني ما تحرق لكمش. ومن ومن بعد هنايا en attendant يطيب لي المسكوتشو تاعي، جيت باه نغسل المواعن اللي وسختهم كامل كي درت يعني العشاء، كي درت ثاني المسكوتشو تاعي. انا نحب نطيب، نحب الكوزينة، بصح انا تفكر برك المواعن ما نحبش كاع ندخل ليها. بصح هذه هي، بما انه رانا ناكلو ورانا نطيبو ورانا نديرو، donc لازم يكونوا المواعن لازم نغسلوهم. ودوكا البنات رايحة نخلي لكم هنايا انستغرامي اللي ما تعرفوش. voilà هذا هو، دي هي ديدا، يعني كيما الاسم تاع القناه. تكليكي برك نخليكم le lien في la boîte d'infos، راح يديكم direct الانستغرام نتاعي. ومن بعد كي طاب لي المسكوتشو تاعي جيت باه نحيه. انا في هاد ال moule يتنحالي facilement، يعني والفت ندير فيه يتنحالي بلا ما يصرالو والو. برك كي تنحوه هكا كسخون، يعني سيوه، يعني تنحوه بصح ما تنحوهش كامل، المهم يتنحى لكم وتخلوه حتى يبرد كامل. انا هنايا خليته حتى برد لي، ومن بعد نحيته، شوفوا بالخف ما صرالو والو. ومن بعد جيت باه نزينو، انا حبيت هاد الخطرة نديرو بالشيكولا، يعني ندير له من الفوق شيكولا ونزيد ندير له شوية noix de coco. نتوما هنايا كيما تحبوا، اذا ما عندكم الشيكولا ديروا confiture، يعني ديروا اي حاجة راكم تحبوها. وهذه هي la vidéo تاع اليوم العميرات، ان شاء الله تكون la vidéo تاع اليوم عجبتكم. واذا سيوتو المسكوتشو ما تنساوش تبعثوا لي les photos في الانستغرام باش نبارطاجيهم معكم في les stories. دوكا رايحة نقسم لكم شوية، bien sûr لازم يعني نقسم لكم شوية باه تشوفوه شحال خفيف وشحال طري، عنده واحد le goût البنات واش نقول لكم، غير سيوه. surtout اذا عندكم moule كيما هذا تاع المسكوتشو، normalement هذا ما كانش اللي ما عندوش، عندكم كامل هي كيما هذا ال moule، غير سيوه يجي خفيف بزاف. surtout كي درت له هكا الكاكاو خير من اللي نديرو يعني بيض بالفارينه برك ما نخلطلوش الكاكاو، يجي تحفة تحفة في البنه. ودوكا رايحة نقسم لكم شوية باش تشوفوه كيفاش جاني من الداخل. شوفوا déjà كيفاش الموس، يعني كيفاش راه يدخل facilement tellement طري. يعني انا نحب نديرو في الدار surtout كي يكون عندكم ضياف، وثاني اذا تحبوا زعما ديروه هكا لكاش واحد وتديروه في la boîte وتمدوه، يعني حاجة مليحة وصغيره وما تديش بزاف الوقت، en plus يجي فيها يعني quantité الله يبارك كبيرة. شوفوا القوام نتاعو البنات كيفاش راه طري. ولحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون la vidéo تاع اليوم عجبتكم، وما تنساوش ديروا لي abonner وتخليو لي j'aime وتخليو لي ثاني commentaire شباب كيما نتوما. تهلاو بزاف بزاف فروحتكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله، ودمتم في رعاية الله وحفظه. bye bye.